السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. وصفتنا لليوم وصفة رائعة جدا تعمل على تخليصنا من تجاعيد العينين ومن الهالات السوداء في نفس الوقت. وصفة رائعة جدا نتائجها مذهلة، بالمداومة عليها ستتخلصون تماما من تجاعيد تحت العينين وتحصلون على عينين بدون هالات سوداء. لنمر لعمل الوصفة ونتعرف على طريقة استعمالها حتى نتخلص من هذا المشكل. لعمل الوصفة سنحتاج للخيار، سنقوم ببشره. وسنحتاج أيضا لحبة بطاطس صغيرة، إن كانت كبيرة يمكنكم استعمال نصفها فقط. سنقوم هي الأخرى ببشرها. نقوم بتصفية الخيار المبشور لاستخلاص العصير. ثم نصفي أيضا البطاطس المبشورة لاستخلاص عصيرها. الآن سنقوم بخلط الخلطة. سنحتاج أيضا للحليب المجفف، سنحتاج مقدار ملعقة كبيرة من الحليب المجفف. نضعها في وعاء، ثم سأضيف عصير البطاطس. يجب تحريك الإناء جيدا لأنه كما تلاحظون يوجد بعض البياض وهو نشا البطاطس. سأضع مقدار ملعقة كبيرة، ثم سأضيف ماء الخيار، يعني تقريبا ملعقة صغيرة فقط من ماء الخيار. ثم نخلط الكل جيدا للحصول على خليط متجانس. نستمر بالخلط حتى نحصل على قناع بهذا القوام الكريمي. ثم نأخذ فرشاة، من الأفضل لتطبيق الخلطة بكل سهولة. نقوم بالأخذ من الخلطة ونقوم بوضعها على محيط تحت العين. نقوم بوضع طبقة بهذا الشكل ونتركها حتى تجف، يعني بعد وقت قصير ستلاحظون أنها قد جفت. تعاودون الأخذ من الخلطة وتقومون بوضع طبقة أخرى، يعني في كل مرة تقومون بإضافة القليل من هذا الخليط لمحيط تحت العين. وبعد ذلك يعني يمكنكم إعادتها 3 مرات بهذه الطريقة، وبعد ذلك تتركون الكل لمدة 20 دقيقة، وبعدها تقومون بشطف المنطقة بالماء البارد. ستلاحظون الفرق بأنفسكم، ستلاحظون أن الهالات السوداء قد اختفت تماما من محيط تحت العين. كما ستلاحظون أن المنطقة قد صارت رطبة وناعمة جدا جدا. يمكنكم وضعها مرتين خلال الأسبوع في حال كانت الهالات خفيفة،
وإن كانت يعني الهالات قوية جدا وداكنة يمكنكم عملها 4 مرات خلال الأسبوع. ستلاحظون نتائج أكثر من رائعة، سيختفي السواد كما ذكرت، وتحصلون على محيط عين بلون بشرتكم، يعني لون موحد. شكرا على المشاهدة وعلى انضمامكم لقناة مفتاح الحياة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.